يا ذا العزة والجبروت احمنا من هذا الداء وجنب بلادنا انتشار الوباء. يا من تقول للشيء كن فيكون، بعلمك الداء نزل وبأمرك يزول، فاللهم ارحم وتكرم بالدواء. يا من ذكرت مصر في القرآن وفضلتها وتجليت على أرضها وحدها وأمنتها، رحماك بها يا الله يا رب. صحة وسلاما لكل إنسان من شعب مصر وأمتنا، بل والبشرية كلها يا الله. أدركنا فلقد أدركنا نعمك وفضلك الآن علينا، وأن الدنيا لا تساوي جناح بعوضة عندك حقا يا الله. الله أكبر، الله أكبر، مما نخاف ونحذر، فاللهم عاصمنا واحمنا.